جداتنا وأجدادنا. إنها تعود إلى قصة أوزيريس وشقيقه سيث الشرير الذي وضع أوزيريس في كفن ورماه في المحيط، وبعدها حمله المحيط إلى مكان يدعى فينيقيا، أي في لبنان اليوم، هناك حيث تنمو أشجار الأرز. وآنذاك التقطت جذور شجرة أرز الكفن، وهناك عثرت عليه شقيقته إيزيس التي بكت ولامست دموعها جسد شقيقها، فعادت إليه الحياة وعاشا معا. وبعد فترة قصيرة رزقا بمولود أسمياه حورس. إن قصة إيزيس وأوزاريس وحورس قصة أساسية في علم الأكوان المصري. ترتبط إيزيس بالنجمة سيريوس، وأوزاريس بمجموعة أوريون، وحورس وابنهما السفية. سأخذك الآن لترى المستشفى، الشفاء بواسطة الصوت. إن القصص المتعلقة بتقنيات الشفاء انتقلت من جيل إلى جيل على لسان المسنين. يشرح حكيم كيف يكون الصوت جزءا من التشخيص وشفاء المريض. إن خط البناء الذي تراه هو عبارة عن 3 غرف، هي كل ما تبقى من منزل الأرواح ونظام